قلبي حن سقسن محمل يا شعيل بالحديد طنون، واللي تولاه أجنبي هارب من كفيل بلا كفيل، ومتعلم للكاعة بعد ما هو غبي، اسمه اللي فلقامه قبل يهرب نبيل، واسمه اللي مستعيره هبيب بن هبي، من بداياته وشغله على غير الدليل، قبل لا يقضى الشهر جيب حقي وتعبي، يسرق اللي ياجده من كثير ومن قليل، مجرم ما تامن السابي الدنيا سبي، لو تجمل فيه منكر وجاحد للجميل، والنصحته قال ما هو بشغلك وش تبي، ما يتل غير في القايله وقت المقيل، ما يبى الوقت المناسب ردية المنسبي، يشتكي من زايد الجور والحمل الثقيل والجسور، اتلج لجلاج ذيب يقنبي سقس، باقي نص عمره قديم في المديل، ينصل ما فيه والزيت والبدي، أشهبي سايقه مرصوص ما هو بنظر ولا طويل، تحسب انه يوم يمشي مع الارض حبي، تل قلبي تلته في الطلوع وفي المميل، تل قلبي كان هو ما تحقق مطلبي من هنوف، شوفها يبري الروح العليل، كان حصلت راس مال كبير ومكسبي بنت شيخ، يكرم الضيف ويعز الدخيل، والحيلات تحل النشاب المنشبي، مجلس مليان في كل يوم وكل ليل، راعي الثنتين عند الشباب ومشببي، يوم ابوها كفو ما هو بخيل ولا ذليل، اتمناها وبيها على سنة نبي، والعطا من مالك الملك ما هو مستحيل، من هو اللي يمنع اللي يريد ويكتبي، ان عطاني مالي الا اشكره شكرا جزيل، وان تعذر من عرفه تنصيت عربي.